خويا هذيك شرموله، هذيك شرموله. هذه شرموله زبيب وبالبصل يطيبوها. هذايا بكاليو مالح، حوت ملح، ونطيبوه في الماء والقارص. وشنو الحوت هذا؟ بكاليو. بكاليو. اسمه بكاليو. باهي، امشي. c'est bon. شباب. donc برعت. نلعب بكم شوية. طلعوا. اسمع، ال spécificité نتاعها هي انها ماكله مالحة وحلوه وحاره في الوقت. لا مش حارة. مش هي تجي حامضه شوية. لا مش حارة، هذه sucrée، شرموله sucrée والحوت مالح. والحوت مالح يا معلم، هذه scientifiquement صاحبي بعد رمضان باش تخليك تشرب الماء. فما rituel. تجي نهار العيد تشرب في الماء. خليك تشرب برشا ماء والله. حورية. اي خاطر الحوت مالح donc تشرب برشا ماء من بعد. القارص، حكاية القارص نتاعك. القارص. شنو حكاية القارص؟ قاعدة نتبع فيك. القارص. القارص partout. لا تشرب برشا ماء. En fait, tout le monde كنشوف هنا combien de roses. Alors. شنو هذه؟ شنو هذه؟ شنو تشبه هذه؟ اي تفضل. بعد كيفاش تاكل بعد؟ بالخبز. تاكل بالخبز. اي ورينا. ايش تمارين؟ اي. ايش التمارين؟ كيفاش تاكل شيء؟ وانا نعم. تاكل بالخبز. donc هذه شرموله، هذه شرموله، شنو فيها بالضبط هذه؟ زبيب وبصل. مناني. كهو. لا بكاليو. ها؟ هذه تاكل بالخبز. زبيب وبصل اكاها وقالت لك. هيا بداو انتوما مشيتوا. خديجة. هاني باش نشوفكم كيفاش. اي نحى خدمت عليها. شنو هذيك الوحدة؟ باهي، ميكرو هذاك فسري هذه شنو فيها بالضبط هذه؟ زبيب وبصل وتتفوح. كهو تفوح، باش تفوح. تفوح بالقرفة والفازات، قرفة القرفة. ما ملح الحوت. تاكل.